معاني الأسماء، معاني الأسماء، وين هذا موقع معاني الأسماء؟ معاني الأسماء. شو سمية، مو على أساس بدك تفوتي تاخدي قيلولة؟ والله مزبوط، كنت بدي نام بس اجى على بالي سؤال حرمني النوم كلياته. شو هو هالسؤال بالله؟ هاتي لنشوف. ابو الخل، هلا باب السعادة بيكون خشب ولا حديد؟ لا هيك ولا هيك. لكن شو؟ باب السعادة بيكون من كرتون. عن جد ابو الخل؟ ايه، وانا شو بعرفني؟ اذا طعم السعادة كله ما بعرفه ولا شفته ويمكن ما اشوفه. هلا هذا اللي طلع معك؟ اصلا انتو الرجال اكالين نكارين، ما فيكم بايقة. شو وينه ابنك المضروب خوخة؟ بعته مشوار، راح يجيب لي علكة. لسه بدك تعلكي اكثر من هيك كمان؟ ايه وشو زعجتك بالله؟ ولا اللي بيعلكوا احسن مني؟ طيب علكي لتشبعي، بس صحيح تذكرت بدي اسألك سؤال سمية. شو هو سؤالك؟ ابنك خوخة، يعني ابننا، كيف جبتي ونحن ما صار لنا غير 4 شهور ونص متزوجين بس؟ كيف؟ ابو الخل حبيبي، انت امتى تزوجتني؟ عم اقول لك من 4 شهور ونص. شبكي؟ تمام، وانا امتى تزوجتك؟ من 4 شهور ونص. معناتها هيك تمام، 4 شهور ونص و4 شهور ونص قديش بصيروا؟ 9 شهور. شفت كيف انه انت دائما بتظلمني؟ تاني مرة فكر منيح واحسبها صح ابو الخل. هالمرة سكت لك، بس تاني مرة ما بتعرف شو بصير. ها لك الله يلعن الشيطان يا سمية، والله راح تفكيري لبعيد، عن جد اني انا ظلمتك، سامحيني. ها ليكو اجا خلدون. طشي. تفضلي يا ست الكل. يسلم ايديك خوختي. شو صار معك انت؟ لقيت شغل؟ سعيت؟ دورت؟ انا لا عاد بدي اسعى ولا عاد بدي دور على شغل ولا عاد بدي احلام سعيدة وما بدي مستقبل مشرق. لكن شو بدك؟ حنطوني وخلوني عبرة للأجيال القادمة واكتبوا علي هذا اللي ما بيسعى. خلاص ولك قليل أدب، روح انقلع من وشي، هيك بتحكي مع أبوك؟ رايح، أصلا هذا اللي انتو فالحين فيه، انقلعوا بس خاطركم. Dip potato chip, dip dip potato chip. بعدي من خلقتي هيك انت الثانية، قطوشة قطوشة. خلاص انت الثانية بعت لك حمى. خليون خليون قطوشة. اجت ست زبقي كمان. اجت شمقرين خليون. لسه ناقصني غيره المايع الثاني. شو هو هذا المايع؟ اهلين بابي، لا ما في شيء، بس لاني قلت له روح دور على شغل واسعى قام صار يرفس مثل العاده. وعم تفكري؟ نمتي؟ لا اكيد ما نمت، لانه عم فكر. وبشو عم تفكري؟ انه في حدا بالدنيا كلياتها بيسمي بنته قطوشه؟ لك مو حرام عليكم؟ ما بتخافوا الله انتو؟ شوفي حبيبتي، انا ما دخلني، ابوكي هو اللي سماكي او تصطفلي منك لإله. سميتك على اسم ستك لانه هي وصيتها الله يرحمها، فهمتي ليش؟ يعني عاجبكم كثير هيك اسمي قدام العالم بينادوا لي قطوشه؟ اوهو علينا، ما بقى نخلص من هالموال، كل يوم نفس الموشح، ليش هيك سميتوني؟ لا تصرعينا انت الثانية، هي عم ندلعك ونقول لك نانسي، شو بدك احلى من هيك اسم؟ اي والله ابوك عم يحكي مزبوط، شو بدك احلى من هيك اسم؟ نانسي، هيك اسم دلع بيطير العقل ولابق لك، مو مثل هذاك الاسم اللي سماك اياه ابوكي. ما بدي ما بدي، بترجاكم روحوا على الاحوال المدنيه وعلى النفوس وغيروا لي اسمي. شو هاد؟ عم قلك هي وصيه، بدك ياني خالف الشرع والقانون؟ بالله شو؟ وهي ما لقيت توصي غير بهي الشغله يعني؟ قطوشه، انا رح اعترف لك بالحقيقة وريحك، منيح؟ ايه مشان الله ريحيني يا مامي. حماتي اللي هي ستك كمان كان اسمها قطوشة مثل حكايتك، وكانت كتير تكرهه لاسمها. ايه وليش هيك سموها كمان؟ لانه كمان هي ابوها حب يسميها على اسم امه قطوشة، قامت هي تزاولت من العيلة كلياتها وحبت تنتقم مننا كلياتنا وجبرته لابوكي يسميكي قطوشة. عرفتي ليش بقى؟ يعني شغلة كيد وانتقام، الله لا يسامحها. والله ما بعرف شو بدي جاوبك يا بابا، بس هذا اللي صار، انا بعرف انه الحق معك. طيب جاوبني يا ابي الله يخليك، انتو ليش ما قنعتوها وقلتوا لها انه مو حلو هذا الاسم؟ بابا لا تردي على امك، كلامها كله كذب وما له اساس. لا تردي عليه، مو كذب. لا بلا كذب، كنت تحكي لها عن قصة اسمك وليش هيك اهلك سموكي، مو احسن ما تخترعي قصص عن اهلي وتحكي عليهم؟ لا تردي عليه، لا مو كذب. حبيبتي مو ليكون اسمها سمية بالاول؟ لكن شو اسمها؟ امك كان اسمها شنتيانة وانا اللي سميتها سمية، اسأليها. شو ها؟ عن جد هيك اسمك امي؟ شنتيانة؟ مزبوط يا امي مزبوط، جدك الله يرحمه اللي هو ابي كان مشكلجي كتير، وكانت روحه معلقة بالشنتيانة، كان يحبها كتير للشنتيانة. قام وقت قرر يتوب قرر انه اذا اجاه بنت يسميها شنتيانة على اسم الشنتيانة اللي هو بيحبها، وهذا اللي صار. بس بس لا عاد تحكي لي. شايفة كيف يا بنتي انه اللي بيشوف مصيبة غيره بتهون عليه مصيبته؟ شفتي كيف؟ بس ابي على الاقل اسم سمية حلو، مو مثل اسم قطوشة. يا محلى مصيبة غيري قدام مصيبتي. عم تقولي ليه؟ انا بفرجيكم. لوين رايحة؟ رايحة على النفوس.